Coucou tout le monde، شنو احوالكم؟ J'espère que vous allez bien. ان شاء الله رمضانكم مبروك. حسيلو غدوة اول نهار في رمضان، هكا توا تحس ريحة رمضان على الاخر. حسيلو رجعت لكم، عندي قديش ما عملتش فيديو على اليوتيوب، عندي برشا، حسيلو برشا. قعدت ليا بالفيسبوك وبالانستغرام و direct و les stories وكل شيء، حسيلو اسهل. وانا سنة خاطر كنت نقرا برشا وكل، donc بعدت هكا على اليوتيوب. اما تويكا حبيت بالحق نرجع ل les vidéos هذوما spécialement على خاطر من اكثر الحاجات اللي تسالوا لي، déjà عملت عليهم live وكل شيء، mais en fait حاجات ديما ديما يتعاودوا et qui sont très spécifiques، donc قلت علاش لا une fois pour toutes نعمل هكا une bonne vidéo نفسر فيها وعلى les activités على الصغار. En plus تويكا confinement نحنا عاد، donc حتى اللي عمره ما كان مركز معاها الحكاية تويكا يولي يحب يعرف، وحسب العمر نتاع صغار. Donc je pense باش نقسمها الفيديو هذه باش ما تبداش طويلة برشا، وباش نعمل par tranche d'âge، comme ça انتوما كل واحد il est intéressé بال tranche هذيك يمشي لها، وتبدا comme une هكا petite série، voilà، qui vous intéresse، وانت تبدا تتبع انت بيدك معناها au fur et à mesure ولدك يكبر، ما تعاودش تتفرج على la même vidéo. Voilà، donc j'espère باش تعجبكم الفكرة و j'espère le contenu زاد باش يعجبكم. اذا كان مازلتوا ماكمش abonnés déjà، je vous invite à vous abonner و voilà، on reste pour la suite. Mais donc اليوم باش نحكي لكم على les enfants entre 0 et 6 mois، plutôt entre 1 mois و 6 mois، خاطر الشهر الاولاني بك ما يتحسبش. هو en tout cas les deux premiers mois، معناتها شهر، شهرين، ثلاثة الاولانيين هذوكم، صغير ما حاجتوش ياسر ب activité ولا jeu ولا حاجه. D'ailleurs les parents ساعات يغلطوا، يبداو ياسر يحبوا يكثروا من les activités، من les jeux، حتى لين يتيحوا في l'excès اللي هو la surstimulation، معناتها انك tu stimules ولدك ولا بنتك اكثر من اللازم، وهذاك يقلقوا برشا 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 ويكثر من البكي، ويكثر من البكي surtout عقب الليل. Donc il faut éviter انك ياسر تبدا تلعب معاه. راه ما تنساوش اللي صغار les premiers mois هذوكم حاجتهم برشا calme وبرشا سكيت وبرشا نوم ويرضعوا ويرتاحوا، mais ça n'empêche pas انه في les périodes d'éveil هذوكم يبدا vraiment فايق وحال عينيه يحب يلعب، انت tu peux intervenir pour هكا éveiller les sens نتاعو، باش معناها éveiller l'intelligence نتاعو، باش توريه معناتها الدنيا اللي من حوله، تلقاه beaucoup plus معناتها هكا apte انه هو يتقبل منك وكل شيء. Donc il faut faire très attention ما بين les périodes هذوما d'éveil والا لا. Donc كي يبدا عمره شهر، شهرين هكاك صغير، شنو حاجته؟ شنو هما اللعاب اللي يلعبهم؟ Donc c'est pas vraiment العاب، اما هو يبدا بشوية بشوية يشوف الالوان، يسمع الاصوات، voilà، il est intéressé par الحاجات هذوك اللي هما vraiment très subtils et c'est pas vraiment des jeux معناتها. Donc la maman et le papa، العباد اللي لاهين بيه، ينجموا يبداو par exemple يغنيو الاغنيات، les petites berceuses، les petites chansons، تحكيو معاه avec les grimaces، هكا الضحكة وكل واحد. ما تنساوش الصغير زاد في الاشهر الاولين راه ما يراش من بعيد، donc تحب تحكي معاه ولا تحب يشوف حاجة بالكدا، تقرب له 20 كيكا 30 سنتيمتر حتى 3 شهور باش ينجم يشوفها بالكدا. زاد des couleurs، vous pouvez lui proposer des hochets هذوك اللي يشدهم، ولا des petits doudous ولا حاجه، حاجات ديما avec des textures يبداو رطب راهو، genre tissu، حاجات هكاكا ولا en crochet، وتعطيوهم له زاد يحبهم، يبدا يغزر لهم. Bon، ما ينجمش يشدهم اما يبدا يتعلم هكاكا يتبع. Donc حاجات هذوما الكل jusqu'à شهر، شهرين، ثلاثة الاولانيين يزي فيه البركه، هذاك هو. حاجة اخرى زاد تنجموا vous en profitez باش تنمي له الذكاء نتاعو، باش تنمي له les capacités نتاعو، اللي هي في البانو. Donc فما صغار اللي يحبوا برشا الماء، فما صغار اقل. Donc صغار اللي يحبوا الماء، vous pouvez en profiter وتخليوه هكا un peu plus في الماء، يبدا يبربق، وبعد 3 شهور هكاكا ولا شهرين يولي يحرك يديه ويولي يشيخ وكل شيء. و vous pouvez زادا profiter من بعد البانو، تخليوه هكا مرتاح وتعملوا له des petits massages، هكا تحرك له ساقيه، تعملوا petit massage في ظهره، في كرشو، avec هكا des huiles باهين. Donc هذا كله c'est pour éveiller les tout-petits من 0 حتى 3 شهور. بعد 3 شهور هو déjà يبدا يولي يهز راسو هكا ويفيق اكثر، و déjà يولي يشوف من بعيد، ما عادش يشوف كان les 20 ولا 30 سنتيمتر، ويولي beaucoup plus intéressé بالحاجات اللي دايرين بيه. Donc كيف تتعدى يتبعك، كيف واحد يتكلم هكا يخزر له. Donc تنجموا à partir de 3 mois تبداو vous proposer كل اللعاب الاخرين، اكل الدبادب الصغار، حاجة كي تشقشق تعمل حس، يحبوا ياسر tout ce qui est حس والوان و texture. Donc هذوما هما ثلاثة حاجات. Donc حاجة اللي تعمل الاصوات والغني وتشقشيق وتخشخيش وكل الحكايات. يحبوا les textures، c'est-à-dire نوعو، فما قماش، فما حاجات كي يمسها تعمل حس، فما حاجات اللي فيهم مرايه، des miroirs، حاجات كيف من هكا. وال musique. Donc الحاجات هذوما هما الثلاثه. زيد à partir de 3 mois تنجموا تبداو تخليوه يقعد على tapis d'éveil، واذا كان ما عندكش tapis d'éveil تفرش حاجه، اما تبدا هكا assez épaisse، لا هي خشينه برشا ولا هي جويده برشا، juste معناتها assez باش يبدا confortable فوقها، وتحط له فيها les jouets نتاعو، ولا تبدا هي déjà فيها برشا الوان وتخليه. Donc c'est très important à partir de شهرين 3 شهور هكاك تبدا تخلي صغيرك على كرشه وعلى ظهره، تخليش ديما في position قاعد ولا حاجه، لازم يتكى باش يقوي les muscles نتاع ظهره ونتاع رقبته، باش ينجم يهز راسه، باش ينجم يشد رقبته، تشد رقبته، تشد هكايا راسه وهو قاعد. من بعديك باش يتعلم شوية بشوية يدور على اليمين، يدور على اليسار، ومن بعد يتعلم يقعد وحده. Donc tout ça c'est très important، ويلزمو يتعلموا شوية بشوية بال renforcement musculaire هذاك، بال position juste انك تحطه على tapis d'éveil. En plus زاد تحط له انت لعب هكا بحذاه، ça va le motiver باش يمد يدو، ça va le motiver باش يتقلب وكل شيء، وحاول يوصل لها وحسيلو هذايا الكل باش يعلموا les étapes اللي هما des étapes naturelles، وحده وحده par curiosité، حتى لين يجي نهار يولي يحبو، بعد يجي نهار ويولي يمشي. Donc راهو le tapis d'éveil والزربيه en général، tout ce qui est حاجات هكا par terre، c'est très très important. ننصحكم تحط صغيرك، حتى اذا كان من الاول راهو ماهيش باش تعجبو، خاطر très très fatigant، ما عندوش muscle في رقبته، ما عندوش muscle في ظهره. Donc peut-être من الاول باش يبدا دوب ما تحطو يتقلق، 2 3 minutes يتقلق، تهزو. لازمكش تخليه راهو هو يبدا يبكي وانت تحطو quand même. Donc كل نهار تزيد شويه، كل نهار تزيد دقيقه، كل نهار هكاكا، حتى لين شوية بشوية يقعد درجين ربع ساعه، يكبر وبعد يولي يهز راسه ويدز بيديه. C'est très très amusant، انت بيدك نجم تلعب معاه معناها على الاخر في ال position هذيك. À partir de 3 mois زادت نجمو تبداو vous proposez les livres. برشا يسالوني درا وقتاش نبدا نوري الكتاب الصغيري وكل شيء. Donc à partir de 3 mois normalement ça va، mais تبداو بك الكتب الصغار. فما كتب قماش تلقاه فيه هكا برشا الوان وفيه حاجات زاد كيف كيف، des tissus de différentes qualités، vous pouvez le proposer، juste توريه كيفاش يتصفح وتعطيهولو de façon باش يبدا يحط فيه في فمه dès que يكبر شويه. Donc de préférence ديما اختاروا des tissus de qualité، حتى كي تاخذ plastique يبدا certifié ويبدا نتاع صغار وكل شيء، باش ما تخافش عليه وباش نجم تغسلو وكل شيء. بعد 3 mois ال bébé باش يولي de plus en plus intéressé par les objets، باش يولي يعرف يتحكم بصوابعه خير، يولي ينجم يشد الحاجه، يولي زاد هكا curieux، يولي يثبت في يديه، يثبت في ساقيه، يشوف le corps هكا نتاعو. كيف كيف زاد تنجموا تعاونوه، تخليوه على tapis d'éveil، تخليه هكا beaucoup beaucoup de liberté، معناتها راهو في العمر هذا beaucoup de liberté de mouvement، خليوه يتعلم وحده. زاد تنجموا vous pouvez lui proposer transat à cet âge. Transat حكيت عليه في الفيديو نتاع ال puériculture، اللي هو très intéressant ويعاون برشا la maman. ال position نتاعو normalement هي مرتاحة معناها pour le bébé، ما تخليش يركز على ظهره، puisque هي ديما تبدا هكا inclinée من الاول، tant que le bébé ما ينجمش يقعد وحده، ديما تخليوه incliné وما تقعدوهش انتوما. Le transat انا نتفكر وقتها ديما نهزو معايا معناها partout، نبدا نطيب في الكوجينه نحطها بحذيا، ساعات حتى نبدا نعمل في دوش نخلي ال rideau محلول وهي قدامي في ال transat. معناها vraiment il est très utile راهو transat، و en plus هو يبدا شيخ هكا معاكم من بيت لبيت ويبدا يحاوس. À partir de 3 4 mois 5 mois يولي يثبت في العباد، ويولي يعرف اللي هو بدل من بيت، وتبع في les discussions و les grimaces وكل شيء. يولي زاد يحب il attire l'attention. Donc vers 6 mois هكاك 5 mois يولي يعمل حاجات du genre يطيش وانت تعطيه، وعاود يطيش وانت تعطيه، ويعمل زاد فما اللي يبدا يصيح، يبدا يغني pour attirer l'attention، معناها اغزرولي، يحب tout ce qui est الجولي جولي وكل الفازات هذوكم. نجمو زاد تبداو vous leur proposez tout ce qui est اللي ينزل اللعبه، هو ينزل وهي تعمل حس، هذوكم يحبوهم على الاخر، donc يقعد يعاود فيها. Voilà, tout ce qui est éveil du sens. كيف كيف راهو من 0 ل 6 mois قلت لكم فما une évolution، اما زاد فما une continuité، خاطر هو حاجات يقعد معناها على اشهر وهو يتعلم فيهم، يتعلم في ال posture، يتعلم كيفاش يتحكم في يديه ويشد اللعاب نتاعو. في ال pédagogie Montessori ديما il propose زاد du matériel اللي يبدا ال texture نتاعو bois، معناتها حاجات يبدا مصنوعين من اللوح هذايا، خاطر فما une question d'énergie، une question de حاجات معناتها en contact avec la nature وكل شيء، يخليو الصغير يبدا de bonne humeur ويبدا les ondes les positives كلهم يقعدوا في بدنه وما يخرجوش vers les autres objets. كان تحبوا تنجموا تعملوا des recherches على الحكاية هذيا. زاد كيف كيف المونتيسوري يحبوا tout ce qui est. ال miroir à partir de 3 mois هكاكا، خاطر الصغير يبدا هكا très curieux، يبدا يغزر روحه في المراية وكل. فما المرايات الصغار ولا فما المرايات الكبار. كاو donc entre 0 et 6 mois هاكم شفتوا، معناتها c'est pas vraiment des activités، c'est plutôt حاجات qui vont éveiller les sens نتاعو avec de l'accompagnement. كيما قلت لكم، éviter la surstimulation، ما تكثروش من اللعاب في النهار. خليو قبل النوم بساعة هكاكا ما تلعبوا حتى شيء، mais juste هكاكا un temps calme. كثروا من les chansons، من les câlins، من les bisous. صغار زاده في العمر قبل ال 6 mois يحبوا برشا الحملة والتحويس، تحوس بيه في ال jardin، تحوس بيه في الدار، le portage هذاك كيف كيف. Donc tout ça راهو pour l'éveiller وباش هو يتحل على العالم هذايا tout en étant en sécurité، يحس روحه هو en sécurité. ما تخليوش اللي ديما قاعد في des positions اللي هو ما ينجمش يتحكم فيهم، donc خليوه bien libre. كل فاست الكرسي وكل الحاجات هذوكم راهو à éviter. ال Maxi-Cosi هذاك، tout ce qui est chaise auto وكل الحكايات هذوكم يقعدوا في l'auto، في الكرهبه. تحبوا تقعدوه، c'est le transat ومش على طول. كهو ننصحكم ديما بال position هذيك اللي في القاع انا نتاع السرحان هذيك، هكا vous lui consacrez هكا un petit espace يبدا ما فيهش حاجة مخطره ولا حاجة وتخليوه. Voilà، entre 0 و 6 mois راهو juste de l'amour، de l'amour، de l'amour. كهو، donc j'espère اللي عجبتكم الفيديو هذيا. تو باش نخليكم، وكان عجبتكم هاكم بعد تمشيو شوفوا les autres vidéos après 6 mois وقولوا لي زاد شنو رايكم. Et si vous n'êtes pas encore abonné، abonnez-vous. هاي تنقول لكم bye bye، bisous.